السلام عليكم، شلونكم وشلون صحتكم؟ سلام للجميع. اعزائي اللاجئين اللي راحوا لاوروبا، عندكم دعاية ولحد الان انتم تفكير وقلقين على مود ايش؟ وين راح يرجعون اللاجئين وهالبغداد والجنوب؟ اعزائي ما يرجعون احد، ذول رجعوا وحدهم، اللي اموره زينة دزت الحكومة هذا رجع. لحد الان شفت رجعوا احد؟ ما رجعوا احد ولا يرجعون احد. هاي دعاية من الحكومة العراقية، وخاصة من الجعفري المطي ابن المطي، هذا يبث هاي الدعايات. حتى اكو واحد في فنلندا صور فيديو بين فنلندا مو زينة وراح ارجع، هذا هو وعائلته، مرته وامه واخوه وخواته يشتغلون خدامين ببيت الجعفري. طاف فلوس قال له روح صور هذا الفيديو، قول فنلندا مو زينة واوروبا مو زينة، حتى يهبط معنويات اللاجئين حتى لا حد يطلع. ما لكم دخل بهاي الدعاية، فانتم العايشين باوروبا ما يرجعون احد وما لكم دخل بالدعايه. اذا من اهل بغداد او الجنوب عندك سبب ما يرجعوك. والشغله الثانية، خابروا الناس اللي راحوا والمقدمين على ال UN بالشرطة او بالجيش، دائما اكررها اني ويخابروني ناس. اخي بالشرطة بالجيش باي سلك كنت موجود انت وقدمت لجوء، لك حق تقدم لجوء ويقبلوك، لان انت تعتبر عندك وظيفة بالجيش او بالشرطة او غير سلك وتركت الوظيفة، مهدد، انت مهجر، يقبلوك. عنده عائلة، هذا ترك وظيفته، شلون يعيش عائلته، شلون هاي، فيقدم لجوء يقبلوه. ما لكم دخل بالدعايه، فانتم اهل اوروبا لا تفكرون بهاي الشغلة راح يرجعوكم وهاي، ماكو هذا الشيء. والشغله الثانية، شوفوا الجواز العراقي، الحامل جواز عراقي مثل اني حامل جواز عراقي، شنو الجواز العراقي؟ هذا يمثل الحكومة. اي جواز بالعالم الشخص حامله هذا يمثل الحكومة. هسه هذا الجواز العراقي هنا تفتحه مكتوب باسم وزير الخارجية بست المطي ابن المطي الجعفري هذا، وهنا حكي وهنا تقدير المساعدة الحامل هذا الجواز، منها الكذب يا مساعدات، اللي يضيع جوازه او يصير عنده شغله يروح للسفاره يفتون قلبه. فحكومه جبناء انعل ابوهم يا ابو جهم العراق. بس تعرفون عاشوراء مصيبة الحسين، هاي عمايم ذول يشتغلون بالحكومة العراقية، ذبها هنا بالشارع خلي الاطفال يلعبون به، كلهم كلاب ولد كلاب حرامية. وهسه مصيبة الحسين شوف يبكون ويسوون كله كذب بكذب. بالعراق يبكي على الحسين وبريء منهم الحسين كلهم. العبادي واحد اثول ابن اثول، كل 3 ايام 4 يخابر زوجته لندن، ها شلون فما مطرت الدنيا ثلج، قلت لكم اني خو ماكو شيء. كل من كل اسبوع يومين 3 يخابر زوجته او عائلته باوروبا، شلونكم؟ رحتوا الملهى؟ رقصتوا؟ ها شلون الرقص؟ فكلهم قواويد خوات قحبه دايحين. هذا الجواز العراقي مو قلت لكم يمثل الحكومة العراقية. شوفوا حتى الجواز الحامل الجواز الحكومة هانته، ما حد يعترف به، ما حد يحترمه. فليش راحوا لاوروبا؟ حتى ياخذون جواز الاوروبي يفترون العالم يصير لهم احترام. ذولا هانوا الشعب، ما خلوا احترام للشعب، ملتين بالبوك. هسه هذا الجواز العراقي ها قلت لكم هنا ينتهي 2019. هذا الجواز العراقي شو اسوي به؟ اريد اشق الجواز العراقي. هذا الجواز العراقي لا اريده ولا هاي. هذا الجواز العراقي شنو المزبله؟ باسم وزير الخارجية، باسم واحد مطي ابن مطي، شيء قد الجواز. شنو الزبالة؟ شنو الزبالة؟ بعد فترة اخذ جواز امريكي الى احترام، افتر العالم واكو حكومة تحميني. شوف هسه جد عراقيين بتركيا حوالي بالالاف بالسجن، من يسال عليهم؟ بالاردن بالسجن، من يسال عليهم؟ وغير ذولا اللي تصير عنده مشكلة ما حد يسال عليه، لا سفارة ولا حكومة. حكومة جبناء، حكومة جبناء. لابس عمامه سوداء قندره، لو عمامه بيضة بسطال خاله على راسه ويحكي لي باسم الدين. المالك ابو السبح الكلب ابن الكلب، يو الجعفري والعبادي والنجيفي والقنادر والراقصات حنان الفتلاوي وقندره، انا على ابوكم يا ابو جابكم للعراق. عمي راح لاوروبا الف عافية، انتظر بعد فترة تاخذ جواز اوروبي تفتر العالم كله، ملك زمانك. هسه انا اخذ جواز امريكي، حكومة تحميني وين ما اروح، حكومة الولايات المتحدة، اوباما اوبي. شنو هسه وين شوف رئيس الدولة مالتي اوباما؟ وين ما اروح حماية من الحكومة الي. بالعراق شنو؟ من يحمل العراقي؟ حكومة جبناء، مطايه، حراميه. صار قد يطلعون مظاهرات، ايش سووا العبادي؟ المطي ابن المطي، الدايح ابن الدايح، فكلهم نسوانهم وبناتهم حايرين بالقمار، بالرقص وهذا، وعارف لك الشعب العراقي. فشوف هذا جواز شققته، خليني عايش بامريكا ملك زماني، جواز عراق شنو المزبله؟ هذا يعتبر مزبلة مال الحكومه، حكومة مزبله. وعراق وين ما يروح حامل جواز عراقي باي دولة من يحترمه؟ ما حد يحترمه. فانا اخذ جواز امريكي واوروبا جواز اوروبي، كل العالم يحترموه. تحياتي لكم، bye.